السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله هنشرح لكم موضوع شرح تسطيب ويندوز 7 باستخدام برنامج الفيديو والستيشن كفيرشن ماشين عشان يكون الشرح واضح قدام حضراتكم. هنبدأ إن شاء الله في أول خطوتين كأنك هتستخدم تسطيب الويندوز عن طريق الطريقة العادية، كأنك تحط الاسطوانة في الجهاز وتعمل ريستارت وإف 12 أو عشان تعمل بوت من الديسك. فاحنا هنا بندخل على طول على الفيرشن ماشين عشان نعمل تسطيب للويندوز من الفيرشن ماشين. هنبدأ إن شاء الله بسم الله. هنروح على الفيديو، طبعا أنا مجهزها وهنعمل باور أون عادي. كأنك من هنا أنا هبدأ أدخل على المكنة وأخليها كأنك داخل على ويندوز عادي خالص. ويندوز is loading file starting Windows. هنا بيخيرك الانستول ويندوز 7 باللغة اللانجوج تو انستول، يعني لغة النسخة هتكون عاوز ايه وانت بتنزل. طبعا انجلش بتختار انجلش، تايم اند كاركتر فورمات بتبقى انجلش يونايتد ستيت، واليو اس كيبورد يو اس. بعد كده بتعدل اللغة في المستقبل. هنا نيكست، بعد كده انستول ناو. install now بيقول لك setup is starting. هنا بيقول لك I accept next. I accept بتوافق على الاتفاقية وبتقول أو بتعمل next. هنا بيقول لك upgrade أو custom. upgrade دي لو أنت عندك نسخة موجودة عاوز تحدثها او انك عاوز تنزل نسخه جديده فبتقول له كاستم ادفانس. هنا بيقول لك الديسك الهارد ديسك. طبعا كاني انا داخل على كمبيوتر لسه جديد، المساحه الموجوده عندي مثلا 60 جيجا بايت موجوده، عاوز اقسمها. بعمل لها هايلايت، بعد كده بقول درايف اوبشن كده اعمل نيو. بختار مثلا انا هنا مش عاوز ان هنا المساحه بسيطه فلازم اخليها ال 60 على بعض، او مثلا نخلي الموضوع هخلي 50 للانستول وهنخلي 10 بس كفولدر احتياطي. فهنقول هنا 50 في 1.24 هتساوي تقريبا 51,200، يبقى 51200 وبعمل ابلاي. اوكي، زي ما انتم شايفين هنا اتعمل لي 3 بارتيشنات. الاول ال 100 ميجا بايت اللي هو ده بتاع السيستم ريكفري، ودي لازم منها عشان تعين لك الويندوز. بعد كده في عندي 50 جي بي اللي هي البرامري اللي هيكون عليها الويندوز. وفي عندي هنا الديسك الوكيتد، ده انا عاوز اعمل له فورمات دلوقتي ممكن اعمل له فورمات برضه، او مش عاوز اعمل له فورمات ما بعملوش فورمات، بس لازم احدده الاول. بعمل له نيو وبعمل له ابلاي، وبعد كده اعمل له فورمات عشان يكون جاهز معايا. خلاص كده لو انا حابب افورمات الهارد ديسك قبل ما ادخل على الويندوز. طبعا هنا كمان ده متفورمات ان احنا دخلنا عليه نعمل له فورمات تاني مفيش مشكله. وبعد ما بيعمل فورمات بقول له نيكست عشان يسطب لي الويندوز على المساحه اللي هي 50 جيجا بايت. نيكست
طبعا هنا بيعد في تحميل الفايلات دي، هتاخد وقت شوية معانا. أنا منتظر معاكم مش مشكلة عشان يكون الشرح وافي للإخوة اللي هم مستجدين وما يعرفوش كيف يسطب ويندوز 7 على جهازه. وصل لنسبة 77%. خلاص يعني كلها 5 دقايق تقريبا يكون إن شاء الله يكون الويندوز تم التسطيب. نفتح الشاشة كاملة بس عشان الكل يشوف. هنا أنا مصغر لكم الشاشة عشان تكون أكثر دقة ووضوحا. في التسطيب العادي أو في الحالات العادية بتكون الشاشة كاملة قدام حضراتكم، مش متحددة بالأسمر زي هنا كده. سبعة وتسعين في المية. بعد كده الثلاث خطوات اللي باقيين ما بياخدوش شيء يعني ما بيتأخروش. 98%. مية في المية. الستورنج ابديت. طبعا الكمبيوتر بيعمل ريستارت لوحده، ما بتجيش يمه تماما، سيبه لما يعمل ريستارت ويرجع تاني لوحده. Setup is updating registry setting. Completing installation. Setup will continue after restarting your computer again. دي آخر مرة بيعمل ريستارت المرة التانية. بعد كده هيقوم ويطلب منك اسم الكمبيوتر ويوزر نيم والباسورد لو حابب تعمله دلوقتي أو بعدين، أو لو مش حابب تعمل باسورد خالص. Setup is preparing your computer for first use. Preparing your desktop. بيجهز لك ديسكتوب. ويندوز 7 هوم بيزك كده تمام. بعد ما بتسطب طبعا الموضوع مختلف هنا شوية. هنا لو عايز تعمل نتورك اوكي بابليك خلاص زي ما انتوا شايفين في هنا السماعة والإنترنت شغال، بيكون شغال مع
هنا بوريك المشغل اللي بيبقى موصل مع البرنامج الأساسي أو الكمبيوتر الأساسي. من هنا عندي نسخة الويندوز. من هنا إذا ممكن تظهر الديسكتوب ايكون والكلام ده. وكده نكون انتهينا من شرح موضوع تسطيب ويندوز 7 باستخدام برنامج الVMware ورك ستيشن لعمل فيرشوال ماشين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.